J'espère que vous allez bien. Moi ça va الحمد لله. توحشتكم بزاف بزاف ونحب نقصر معكم، ما كاين غاشي هنايا. صبروا نخرج ونقصروا شوية انا وياكم. توحشتكم وقعدوا معايا اليوم حنديكم تحوسوا. طبعا salade de poulpe تاع الكافيار d'or بزاف بنينه، j'adore. اليوم ممكن نحكي لكم، ما ناكلش نكمل لكم. اليوم نض الصباح قالوا لي واش رايك نطيبوا لك طعام، قلت لهم انا طعام ما تشهيتوش، تشهى surtout الماكلة تاع ال caviar d'or بالجمعه. J'adore tout ce qui est poisson et tout, j'aime beaucoup. Vendredi déjà notre retard, donc on est là. Regardez-moi ça, j'adore. ومن بعد بديكم تحوسوا معايا، قعدوا هنا تروحوا. راكي وين راكي؟ لكن في الجزائر، راني في الجزائر. قبيلة live TikTok قالوا لي وين راكي؟ ما كاينش في الجزائر. راني هنا، راني في سيدي فرج، في ال port تاع سيدي فرج. C'est vrai que هذا le petit chalet، هذا le café لازم تجو تسيوه، عنده واحد القهوة شحال بنينه، واحد les gaufres بزاف بنان، والقعده ما نحكي لكمش. كي تجو خيروا هذوك البلايص تاع اللي يمدوا على les bateaux تحت، les dernières tables directement في الماء، c'est magnifique. ومن بعد تقدروا تخرجوا ديروا une balade بالبابور et tout, il faut profiter والله. Surtout بالجمعة انا j'aime bien profiter parce que le samedi je travaille pas, donc je profite, voilà. بابور لارجي قبل ما تقلع دينا معاك رجلي مارجي، خلي الحومة فينا ما جينا كارجي، jamais عطيتك la promesse عندي l'argent، حقيقة j'suis pas comme elle. نحبش تجيني بلا taille، نحب تقولي كلمة غير كتخمم بلي capable، لساني ماشي قاطع، جايبة défense مع حافظ قالي كاطا، donc باش نديها ma part، رخصك طويلة وانا ماشي همي في ساكا، اليوم نقولو ça va كاع واش جاز علينا وما حفينا ني في لاباي دا. صوتك ما باز وسط الغدا راسي لك تابان، في يدي سلاحي je pense à one، في يدي وردة je pense à elle. Coucou tout le monde. Alors انا هذا من خرج من port تاع سيدي فرج، شوفوا شعيرة مشمخ، مازال مشمخه من ال bateau. شوفوا نخلي لكم le compte تاع احمد من تحت، contactez ajoutez parce que يجي نهار تسحقوه، تحبوا ديروا anniversaire بالبابور، تحبوا يخرجكم يحوس بيكم، en plus ماشي كاع غالي ويتهلا فيكم وليد فاميليا كاين، خرجوا معاه ما تخافوش، كامل يخرجكم en famille et tout, c'est magnifique.